اللقطة ديال حسام حسن من بعد الماتش ديال مصر والبنين، لقطة ما عندها علاقة لا بروح رياضية ولا باحترام ولا بأي حاجة. الجمهور جاي يشجعك أغلب ماتشات البطولة، واخا ما ملزوميش أنهم يشجعوك حيت عندنا بلاد وعندنا منتخب. هاد السيد هذا وبكل برود دار حركات مستفزة وبإشارات ما مقبولاش، وكأنه باغي يبعث رسائل حقد وانتقام ماشي فرحة وفوز. الجمهور المغربي من حقه يشجع أي واحد بغا، أنا عاطي فلوسي شاري تيكي ونشجع أي فرقة بغيت، ما شغل حتى شي واحد فيا. وهذا التصرف هذا ماشي جديد وكيعكس العقلية اللي كتحكم بعض الوجوه في الكرة المصرية، حيت عندهم واحد العقدة قديمة وحساسية زايدة تجاه أي نجاح مغربي في القارة، وبلا ما نكذبوا على راسنا. يعني بدل ما يحترم الجمهور اللي ساندو في أغلب ماتشات البطولة، خرج لهم بعض الحركات اللي كما تيقولوا سوقية كتدل على قلة الاحترام الرياضية. والغريب واللي كيضحك أن هاد الحركات جاية من مدرب يلاه رابح ماتش صعيب ضد فرقة ضعيفة، ما ربحوش 90 دقيقة، ما ربحتيهم حتى لعبتي معاهم 4 الأشواط عاد ربحتيهم. وعوض ما يفكر في المرحلة اللي جاية وبمدى الصعوبة ديالها للمنتخب ديالو، ويفكر كيفاش يقابل المنتخب اللي غادي يكون ضده، خرج كيتصرف وكأنه دار شي إنجاز. هنا فين خصنا حنا نعيقو، هنا فين خص الجمهور المغربي يفيق. اللي ما كيحترمكش في الفوز عمرو يحترمك في الخسارة. اللقطة ديال حسام حسن ما كانتش لقطة عفوية، كانت مقصودة ومشحونة ورسالة واضحة أنه ما كاين لا امتنان ولا احترام لا أخوة ولا عروبة. باش نكونوا واضحين، غير واحد الحقد قديم كيبان في أسوأ اللحظات. وكنتمنوا من المغاربة الحنان يفيقوا شوية، راه حتى شي واحد ما تيبغينا، بغيو بلادكم وشجعوا بلادكم، برك عنا من الدل هذا اللي عيشتونا فيه.